اللي تعانين من تساقط الشعر، تردين شعرك هيك يصير يتغير، كله بسبب هذا الشامبو. الشعر يتغير ويتقوى ويطول، اللحية يتقوى ويطول ويثخن. كل ما تزيد بالاستعمال مالته كل ما يعطيك نتيجة أحلى. خلال 15 يوم يبين الفرق. السعر مالته 30,000، وإذا ردت تاخذ اثنين من عنده نحسب لك إياه 55,000. نخلي لكم الرقم على الشاشة، وتوصيل كافة محافظات العراق. أي واحد يوصي لو بالحدود يوصل له التوصيل ومجاني، فلس أحمر ما يدفع. والمنتج إذا ما عجبك ترجعه، وصل ضمان بيه، يعني شي مضبوط وواثقين منه. لو ما واثقين منه ما ننشره ولا نطلعه بالفيديوهات. من هذا الشامبو يوصل لك يم الباب. شوف هاي الفسفوره، من شوف هاي الفسفوره يعني هذا الشامبو عايد انه يعني تخصنا، واذا ما شفت نتيجه بيه تقدر ترجع المنتج ونخليك على راسنا.